السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. ما تنساوناش من abonner و like وشي commentaire زوين، الله يعطيكم الخير. مرحبا بكم في قناة يوميات يوسف بالحمار. اليوم غادي نوجدوا بريوش اللي كيجي رطاب بحال القطن، وشكرا لكم على المتابعة. ونبداو بسم الله على بركة الله. عندنا هنايا جوج كيسان ديال الماء دافي، كنعبر بهذا الكاس هذا، نعبر به المقادير كاملين. عندنا كاس ديال دقيق بودره، عندنا شوية ديال الملح، معلقه ونص ديال الخميره حبيبات، نص كاس ديال سنيده، نص كاس ديال الزيت، وواحد شوية ديال السكر فاني. صافي كنخلطوا المقادير كاملين بهاد السباتيلا، وكنبداو نزيدو الطحين شوية بشوية. انا كندير دقيق الحلويات اللي كيجي زوين في هاد البريوش. صافي كنبقاو نزيدو شوية بشوية وكنخلطو حتى كتجمع لينا العجينة. كنزيدو الطحين شوية بشوية وكنخلطوه. دابا نحيد هاد الخلاط اليدوي ونبدا نخلط بهادي هاد السباتيلا. انا كنت عبارة 500 غرام ديال الطحين، نشوف واش غنزيد شي شوية ولا صافي. المهم انا كنخلط والعجينه كتشرب. ما كندلكها ما والو، كنبقى غير نخلط بحال هكا بهذيك السباتيلا، واخا تهرسات ليا نعدي بها تنشري واحدة اخرى. صافي هنايا ما نزيد لا طحين لا والو، هذاك الخليط هز ليا نص كيلو ديال الطحين. انا حولتها لهاد المول الاخر ودهنتها بشوية ديال الزيت وغنخليها تخمر. ندير لها السلوفان ونخليها حتى تخمر عاد نخدمها. دابا هنايا هي خمرات مزيان. ندهن يديا بشوية ديال الزيت ونبدا نقسم، ندير كويرات كنضغطهم من الوسط، كندير فيهم الشوكولاط. المهم انا عندي داك الشوكولاتة ديال الطاسه، نتوما ديروا اللي بغيتو. كاين اللي بغا يدير شوكولاط مرصوات، ولا كاين شوكولاط الابيض، كاين شوكولاط الكحل، كاين بزاف الاشكال، كل واحد وشنو بغا يدير، كل واحد شنو عنده موجود. المهم انا درت هذا كيجي زوين، واخا كيبردو كيبقى هذاك الشوكولاط مرصوات. لا درتيه خص يتحطوا سخونين زعما، ماشي حيت ما تيبقاش سائل. انا كنفضل ندير هاد الشكلاط. صافي كنبقى على نفس الطريقة حتى كنكمل العجينة ديالي كاملة. اللي ما بغى يدير فيهم والو ما يديرش، يكوروهم هكا، قسموهم كويرات وحطوهم. صافي كنبقى على نفس الطريقة حتى كنكمل، وكنحطهم باعدين شوية حيت غادي يخمروا غادي يتلاصقوا. المهم العجينة ما تكون قاصحة ما تكون مطلوقه بزاف، شوية بين وبين باش كيجيو مفشفشين ورطبين. المهم انا راه درتهم كبارين، كنت مزروبه عندي الشغل باغا وقتاش نسالي. نتوما ديروهم صغيورين راه كيجيو زوينين، نقطعوهم صغيورين على بحال الشكل ديال البيضة. انا درتهم كبارين شوية غير باش نسربي. ملي كملتهم غطيتهم بالسلوفان تخمروا، خديت واحد البيضة طربتها ودهنتهم من الفوق. يعني ملي تكونوا كدهنوهم ما توركوش عليهم باش ما يهبطوش، دهنوا غير بشوية. انا راه كنت درت واحد الطاوه في الاول، الطاوه مربعه وجاتني كبيرة على الكويرات، وانا نحولهم لهاد الطاوه هذه اللي دايرة كتهرب ليا الهضرة. اما واخا حطيتهم باعدين راه ملي تيخمروا هما كيتلاصقوا. صافي وتزيين تيبقى اختياري، كتزينوهم باش ما بغيتو. انا درت هنايا الجلجلان، غنمشي على الفرن كيسخن من التحت ومن الفوق. ملي غندخل البريوش غادي نطفي الفوق ونخليه لتحت حتى يطيبوا، عاد نشعل عليهم من الفوق. درت ال pavot حتى هو زينت به، التزيين راه كيبقى اختياري، بغيتوهم حتى يطيبوا وتخرجوهم وتزينوهم بالكوك ولا باي حاجة. لا طابو خرجتوهم دهنوهم بالعسل وديروا الزين اللي بغيتو. وكنديروا ديك الشبكة ديال الفرن باش نحطوا عليها الطاوه. صافي هما دابا ملي طابو جاو محمرين وغزالين، طالعه منهم واحد الريحة رائعة. طابو من التحت وشعلت عليهم من الفوق، هي شوية تحمروا صافي وحيدتهم. ودابا نقسمو وحيده باش نشوفوهم كيجاو من الداخل. شوفوا تبارك الله كيجاو مفشفشين ورطبين وساهلين، اللي ما بغاش يديرهم كيجيو زوينين للفطور ولا ال goûter ولا لاش ما درتوهم. ما كياخذوش بزاف الوقت غير كيوجدوه. شكرا لكم على المشاهدة وعلى الكومونتيرات الزوينين، الناس اللي كتبوا لنا كومونتيرات زوينين. ما تنساوناش من like والاشتراك. هي ما يكونش الفران سخون بزاف باش يطيبوا من الداخل.